Salam alaikum, chères étudiantes, chers étudiants, مرحبا. في هذا l'épisode هذه غادي نشوفوا les deux modèles de diagnostic stratégique externe اللي هما PESTEL et les 5 forces de Porter. Alors, هنا le modèle PESTEL خصنا نعرفوا بأن c'est un outil d'analyse du macro-environnement. Le macro-environnement كنهضروا على l'environnement ديال l'entreprise يعني بشكل بعيد، يعني بشكل يعني عام جلوبال. يعني كنهضروا على لا بوليتيك ديال الدوله، كنهضروا على الاقتصاد يعني ليكونومي مونديال اي انسي دو سويت اي ناسيونال. الوغ انا ما كنهضروش على الكونكورونس، ما كنهضروش على الشركات اللي هما منافسين ديالنا او عندك المحيط ديال الشركه، مي كنهضروا على المعطيات اللي هي ماكرو اقتصاديه بيان سور. الوغ بيستيل هو سيت ان اوتي دو دياغنوستيك اكسترن، نعقلوا لها مزيان اكسترن لان نلقاوها في ليكزامان بزاف كيسولوا على لي موديل ولا لي زوتي داناليز ولا دو دياغنوستيك اللي هما اكسترن. اللي هو معروف بزاف اكسترن هو لو موديل بيستيل. الوغ بيستيل هو اللي فيها لي زينيسيال، ستا لي زينيسيال ديالاش ديال بوليتيك، ايكونوميك، سوسيال، تكنولوجيك، ليغال، انفيرومونتال. هذا يعني الحروف الاولى ديال هاد ستة ديال القطاعات او ستة ديال لي دومين هما كيعطيونا لو مو بيستيل. Alors PESTEL, c'est un outil qui nous permet de catégoriser les grandes tendances qui peuvent affecter l'organisation et ses concurrents. يعني كاع المعطيات اللي هما ممكن يعني دوك لي معطيات يعني ديال يعني الكبرى على مستوى الدوله اللي ممكن افيكتيو، يعني ممكن ياثروا على لورغانيزاسيون ديالنا ولا لي كونكورون ديالنا حتى هما بيان سور. Il nous permet aussi d'analyser de façon précise les impacts de ces tendances sur l'organisation. ملي كنشوفوا دوك لي تندونس كنشوفوا l'impact ديالهم، التاثير ديالهم على l'organisation bien sûr. De prévoir l'évolution de ces tendances par le biais de scénarios et de construire une réponse adaptée à chaque scénario. اذا كنحطوا دي سيناريو مثلا الا طلعت لانفلاسيون شنو خصنا نديرو، شنو هي لا ديسيزيون استراتيجيك اللي خصنا ناخذو، الا هبط لو طو دو شوماج شنو غنديرو، الا جات مثلا واحد لا لوا في هذه القضيه هذه شنو خصنا نديرو. يعني خصنا نتوقعوا الحوايج اللي غادي يوقعوا، نتوقعوا لي سيناريو اللي غنديرو حنا في كل حاله بيان سور. هذا هو هذه هي l'analyse. Alors, les facteurs de l'environnement macro peuvent être classifiés en plusieurs catégories. Alors, on a les facteurs politiques, économiques, socioculturels, technologiques et environnementaux. Alors, هنا عفاكم باش ما ننساوش واحد لو بوين، هو ملي كنقولوا الماكرو كنهضروا على لي غرون توندونس لي زاغريغا، ملي كنقولوا الميكرو كنهضروا على لي كونكورون، يعني لونفيرونمون كونكورونسيال، كنهضروا على المحيط ديالنا المنافسين، يعني لي زونتربريز اللي هما منافسين لينا، كنهضروا على المارشي، نهضروا على الماركتينغ، نهضروا على السيغمونطاسيون ماركتينغ اي انسي دو سويت. هذاك هو لو ميكرو انفيرونمون. الوغ هاد l'outil هذا joue un rôle important dans les opportunités de création de valeur d'une stratégie. Cependant, ils sont habituellement, selon la conception déterministe de l'organisation, en dehors du contrôle de l'entreprise. Alors, السمة الكبيرة والمعروفة والغالبة في هاد لي سي دومين اللي هضرنا عليهم، هاد البوليتيك، ايكونوميك، سوسيو كولتوريل انسي سويت، انهم كلهم دي دومين اللي ما حنا اون طونك كورغانيزاسيون ما كنكونتروليوهمش. يعني هنايا ملي كنقول لك مثلا لانفلاسيون، التضخم، ما يمكنش حنا نتحكموا في التضخم في المغرب مثلا، ما يمكنش نتحكموا في طول الشوماج، ما يمكنش نتحكموا في العادات والتقاليد ديال الناس، ما يمكنش نتحكموا في القوانين اللي كتخرج واللي كيخرجها البرلمان، ما يمكنش نتحكموا في التقدم التكنولوجي ديال الدوله، ما يمكنش نتحكموا في القوانين ديال البيئه ولا مثلا المعطيات ديال البيئه، التلوث وهذا ما يمكنش نتحكموا فيهم. سو كيفي هادو ils sont hors du contrôle de l'entreprise. ولكن خصنا نحاولوا نقلبوا على لي زوبورتونيتي فيهم ونستغلوهم، ونقلبوا على لي موناس وننزلوا التاثير ديال دوك لي موناس على لونتربريز ديالنا. اذا نزلوا سافو نحاولوا نوصلوا واحد لو فيتور ميتريزي. سافو دير ملي كنعرف واحد لا موناس مثلا
منين كنقولوا مثلا العادات والتقاليد ديال الناس مثلا ما بقاوش كيلبسوا مثلا مثلا خدينا باغ اكزومبل ما بقاوش كيلبسوا جلابه. الوغ هنا اوليو باش نبقاو نصنعوا الجلابه، حنا ما كنتحكموش في الاذواق الناس، هما ما بقاوش كيلبسوا الجلابه، اذا حنا ما غنمشيوش نقلبوا نقنعوهم باش يلبسوا الجلابه، ولكن حنا في لا برودكسيون ديالنا اون فا اوبتي بوغ اوتر شوز. عوض نبداو نصنعوا الجلابه نصنعوا السروال مثلا، اي انسي دو سويت. اذا هنا حنا هاد ستة ديال القطاعات هادو اللي كنقولوا بوليتيك ايكونوميك سوسيو كولتوريل تكنولوجيك ايكولوجيك اي ليغال، ما كنقدروش نتحكموا فيهم، ولكن خصنا نبحثوا على لي زوبورتونيتي، يعني الفرص اللي كاينين، ونستغلوهم ونخدموا عليهم، ونقلبوا على لي ميناس اللي فيهم ونيفيتيوهم او نخفوا من الاضرار ديالهم. الوغ وهنايا ديما بيستيل راه كي il nous prépare pour une autre analyse SWOT اللي هضرنا عليها قبل، اللي هي strength weaknesses opportunities threats. الوغ ديما كنهزوا دوك ستة القطاعات من بوليتيك تاع الانفيرونمون، وكنخرجوا منهم هادوك الربعه ديال الامور اللي هضرنا عليهم في الاناليز سووت. يعني كنقلبوا على نقاط القوه لي فورس، كنقلبوا على الضعف فين كاين لي فيبليس في هاد السته ديال القطاعات، كنقلبوا على لي زوبورتونيتي فين كاينين، وكنقلبوا على لي ميناس بيان سور باش نيفيتيوهم وباش نخفوا من الاثار ديالهم. الوغ هنا هاد لي سي دومين اللي كاينين هنا كتعطيكم الاستاذه شرح او بعض المعطيات ديالهم اللي هما ابيتويال. مثلا لونفيرونمون بوليتيك كنهضروا على الكليما بوليتيك، الجو العام السياسي اللي كاين، واش كاين مشاكل، واش كاينه معارضه، واش ما كاينش اتفاق بين المعارضه والموالاه، واش كاين احزاب سياسيه اللي مأثره، وكاين احزاب سياسيه اللي ما متدخلش في الحكومه، ما دخلش في الحكومه، ما عندهاش تاثير، يعني كاين مشاكل بيناتهم، صراعات، لاكور لي زاكور انترناسيونال، واش كاينين اتفاقيات دوليه بيننا وبين دول اخرين، واش كاينه بوليتيك مونيتير، واحد لا بوليتيك مثلا اللي هي مونيتير اللي هي مزيانه، اللي كتمكننا اننا يكون واحد المناخ مالي زوين عندنا في البلاد، واش عندنا اون بوليتيك فيسكال، كلشي يعني واش كاين انقلابات في شي دوله، واش كاين مثلا التدخل ديال الدوله في مثلا في الامور الاقتصاديه الداخليه ديال لي زونتربريز اي انسي دو سويت. كاين l'environnement économique, tout ce qui est inflation, pouvoir d'achat, ديال les ménages, les revenus, l'épargne, le taux de crédit, la croissance, كلشي, le chômage, et ainsi de suite. Alors, l'environnement socioculturel, il s'agit de l'évolution du cycle de vie des consommateurs ainsi que des valeurs sociales. يعني العادات والتقاليد ديالهم، الأذواق ديالهم، الاحتياجات، الثقافة، الاعتقاد، الديانة، العادات الدينية ديالهم et ainsi de suite. هادو كلهم داخلين في يعني في هاد l'environnement سوسيو كولتوريل، يعني اجتماعي و ثقافي، يعني تو سكي عادات وتقاليد بيان سور ديال لي كونسوماتور. لا مود مثلا، حتى ملي كنقول لك شي حاجه لا مود هذه داخله في السوسيو كولتوريل. كنقول مثلا دابا راه اللي هو لا مود هو مثلا كاسكيت، اذا هنا كنهضروا على العادات يعني ديال الناس ديال الكونسوماتور. هنا سي ان دومين اللي هو سوسيو كولتوريل. هنا l'environnement technologique signifie les changements technologiques اللي كاينين dans un pays مثلا، في le plan de fabrication، في développement informatique، في la gestion، في يعني l'approvisionnement، les processus d'achat ainsi de suite. كلشي داخل في يعني حتى هنا مثلا ذكر حتى التجافي مثلا، داك البوراق، يعني داك لو تران à grande vitesse، l'évolution de l'e-commerce, le e-marketing et ainsi de suite. هادو كلهم داخلين في l'environnement technologique. L'environnement écologique هنا كنهضروا على pollution، gaspillage، يعني داك l'effet de serre et ainsi de suite، الاتفاقيات اللي كيكونوا في هادشي ديال حماية البيئة et ainsi de suite. Alors هنا la pénurie des ressources naturelles، l'augmentation des coûts. مثلا هنايا عندنا la pénurie des ressources naturelles، ça veut dire مثلا الا كنتي انت عندك مثلا مقلع ديال الرخام اولا ديال الفحم الحجري اولا، راه كيتقادا، يعني ولا البترول مثلا كان غيتقاداو لك دوك لي سورس، دوك لي ريسورس باردون ناتوريل. هنا خصني ناخذهم بعين الاعتبار. هادو سي ان انفيرونمون ايكولوجيك. لي كو انرجيتيك، بشحال باش كيتقام علينا الضو ولا البترول، ليسونس، المازوت، انسي دو سويت.
l'accroissement le taux de pollution, l'intervention environnementale fait le sens. Alors l'analyse Pestel permet de surveiller les risques et les opportunités que pourrait rencontrer l'entreprise et son marché. Alors l'analyse Pestel, nous avons une analyse de ces domaines, nous avons surveiller les opportunités, les فرص اللي كاينين عند هذه l'entreprise هذا في المارشي ديالها. Alors هنا الخاصيه ديال l'analyse Pestel انها كتكون عندها واحد لا فيزيون جلوبال على l'environnement، يعني كتشوف لنا واحد الفيزيون، عندها واحد النظره كبيره وشامله على l'environnement ديال l'entreprise ديالنا، ماشي ما كاينش يعني واحد النظره اللي مقتصره غير على لي كونكورون، على يعني لو كوتيديان ديال l'entreprise وصافي. Alors l'environnement légal, tout ce qui est يعني قوانين اللوا ainsi de suite، يعني دوك الضرائب، لي تاكس، لي فخي تي في ا، دوك الغرامات اللي كيكونوا ainsi de suite، يعني تدخل تشريعي للدولة في الاقتصاد ديالنا. Alors هنا je crois c'est compris pour Pestel. غندوزو le modèle de Michael Porter. Le modèle de Michael Porter كيتسمى le modèle des 5 forces، 5 ديال لي فورس. alors هنايا غادي نشوف غير هو هنا بالنسبه لبورتر، هو لو موديل ديالو c'est une analyse اللي هي اولا diagnostic اللي هو externe، analyse externe، ولكن analyse concurrentielle كتهضر غير على l'environnement concurrentiel، يعني l'environnement يعني المحيط التنافسي ديال l'entreprise، يعني ما كتخدمش على الماكرو انفيرونمون، مي كتخدم على لو ميكرو انفيرونمون. الوغ شنو قالت لنا هنا الاستاذه بوهويلي؟ قالت بان مايكل بورتر c'est un professeur chercheur à la Harvard Business School, fait partie des grands maîtres à penser dans le domaine des stratégies de la stratégie d'entreprise. Alors ici nous étudions dans ce chapitre le modèle des 5 forces concurrentielles. Alors كيتسمى modèle des 5 forces، ماشي بالضروره تلقاو معاه concurrentiel، mais هما راه les forces concurrentielles qui permet l'analyse de l'environnement concurrentiel et la chaîne de valeur qui constitue un outil de diagnostic interne. Alors la chaîne de valeur interne، les 5 forces là c'est un outil externe. فكم نفرقوا بيناتهم؟ Alors d'abord نهضروا على les 5 forces، لان la chaîne de valeur ما عندكمش l'examen هذا العام ان شاء الله. Alors le modèle des 5 forces de Porter est un outil d'analyse stratégique et commercial permettant d'analyser l'influence de facteurs extérieurs sur l'entreprise ou sur un domaine d'activité stratégique. هنا كنشوفوا يعني كناناليزيو التاثير ديال لي فاكتور اكستيريور على l'entreprise اولا على واحد الداس اللي هو الدومين d'activité stratégique ديال l'entreprise. Alors, il permet également de mieux comprendre la valeur, l'attractivité. Alors, la valeur, c'est la قيمة. L'attractivité, c'est الجاذبية ديال l'entreprise. الجاذبية يعني ملي كنقول لك واحد l'entreprise عندها جاذبية، ولا واحد البروجي بغيت نديرو عنده واحد l'attractivité، un secteur عنده واحد l'attractivité، ça veut dire il est prometteur، يعني واعد، يعني عنده واحد la valeur، واحد القيمة مضافة اللي غنقدروا نستافدوا منها، يعني غنربحوا في هذا لو بروجي ولا غنربحوا في هذا السيكتور هذا. Alors ou du DAS، إذا هنا كنشوفوا l'attractivité ديال l'entreprise ولا ديال واحد الداس محدد، et de son secteur. Alors Porter considère que la concurrence dans un secteur donné est déterminée par 5 forces fondamentales qui influencent de manière la manière dont l'entreprise devrait se comporter face à la concurrence. Alors كيفاش خصها تتعامل هاد l'entreprise في مواجهة المنافسين ديالها؟ خصنا ندرسوا 5 ديال لي فورس. اول فورس كيقول لنا بورتر كاينه وكتاثر علينا وخصنا ندرسوها باش نتجاوزوها، هي لو بوفوار دو نيغوسياسيون دي كليون. هنا باش نفسروها شنو هو لو بوفوار دو نيغوسياسيون، هو القدره ديال لي كليون ديالنا على انهم يتحكموا هما فينا، حنا هما الفورنيسور ديالهم وهما كيتحكموا فينا. كيفاش كيتحكموا فينا؟ اذا كانوا في موقع قوه، اذا يكون الكليون هو اللي في موقع قوه، اذا ملي كتبغي تنيغوسي معاه لي بري هو كيكون ضغط عليك. كيفاش كيضغط عليك؟ غادي نشوفوا شنو قال لو باراغراف وغنشرح لكم دافونتاج. Alors la principale influence des clients sur un marché se manifeste à travers leur capacité à négocier.
leur impact sur le prix et les conditions de vente déterminent la rentabilité du marché. Alors le pouvoir des clients est fort lorsque alors امتى هذا لو كليون غيمارس علينا واحد لا فورس ويكون هو في موقع قوه بالنسبه لي انا اللي هو فورنيسور ديالو. الا كانوا لي كليون كونسونطري، اذا كانوا عندي الوغ لي كليون مثلا في المارشي كامل ناسيونال عندنا غير دو كليون مثلا، ملي كنقولوا مثلا يعني الا كنصنعوا مثلا البياس ديال الطيارات، عندنا مثلا جوج شركات ديال الطيارات في المغرب، سو كيفيه هما بوحدهم اللي غيشريو عندنا داك البياس. هنا لي كليون راه كيكون عندهم ان بوفوار دو نيغوسياسيون. علاش؟ غتقول لك واحد الشركه تبغي تبيع لها مثلا واحد البياس ديال الطياره، مثلا داك الفولون ديال الطياره، غتقول لها غنبيعو لكم مثلا ب 20 مليون، غيقولوا لك ما بقيناش بغيناه، صافي حنا غنمشيو نشريوه في بلاصه اخرى. انت الا ما شريتوش عندك ديك لونتربريز راه خصها تشري عندك لونتربريز بي. الا حتى لونتربريز بي قالت لك ما بقيتش بغيتو، راه انت ما عندكش لما تبيع داك لو فولون، غيبقى عندك. الوغ هنا كتولي كترضخ الضغط ديال لو كليون وكتبيع ليه بالثمن اللي هو كيقترح عليك. لو بوفوار ديال لي كليون عاوتاني اي فور فاش كيكون لي فورنيسور سون نومبرو اي ديسبيرسي. الا كنتي انت اللي كتبيع داك لو فولون كاينين بحالك 20، اذا كاين 20 فورنيسور كلهم كيبيعوا داك لو فولون، مثلا لو فولون ديال الطياره، سكيفي الا ما بعتيش انت بقل من 20 مليون غيمشيو عند ان اوتر فورنيسور غيبيع لهم بقل، وهنا كيكون لو بوفوار دو نيغوسياسيون دو لو كليون فور. عندنا عاوتاني troisième point lorsqu'il existe des ressources ou des sources pardon d'approvisionnement de substitution. منين الكليون كيلقى un produit de substitution عند un autre fournisseur. انت كتبيع لو فولون ما عجبوش داك الثمن، كيمشي عند شركه اخرى كونكورونت ديالك وكيلقى عندها واحد لو فولون ولا واحد ماركه اخرى ديال لي فولون ولكن خدامه عليه، يعني سوبستيتيابل. يعني هنا كيكون البديل ديال داك لو برودوي. اذا ملي كتكون لا سوبستيتيسيون راه هنا كيتخلق لنا مشكل، كيولي لو كليون عنده ان بوفوار دو نيغوسياسيون. رابع نقطه اللي هي لو كو دو ترانسفير. الوغ هنا لو كو دو ترانسفير شنو هو بشحال ممكن تقام على الكليون داك لو فيت ديال انه يبدل الفورنيسور، يتخلى عليك ويتعامل مع فورنيسور اخر. كاين مثلا الحاله اللي غيكون بزيرو درهم. مثلا الا خدينا نوتخ اكزومبل، عندي انا ان كليون عندنا مثلا بليزيور فورنيسور في المارشي. هذا الفورنيسور ديالنا مثلا كنشريو عنده اليوغورت، كنشريو عنده غير اليوغورت داك كنسميوه دانون. هذاك اليوغورت انا مثلا كيجيبوه ليا مثلا الجوده، كيجيبوا لي اليوغورت في الصندوق. الا ما بقيتش بغيت ناخذو عند الجوده غناخذو عند سونطرال ليتير، ما غادي نخسر حتى حاجه. يسيفي نعيط لسونطرال ليتير نقول لهم جيبوا لي اليوغورت اليوم، غيجيبوا لي في الصندوق ديالهم هما وغناخذو غنبيعو. اذا هنايا باش نشونجي من كونكورون لاخر ما خسرت حتى حاجه. هنا لو كو دو ترونسفير قليل بزاف، في حين انني بارفوا يقدر يكون فورنيسور باش نشونجيه كيكون عندي لوكو كبير. مثلا الى غنشونجي مثلا فورنيسور من الجوده للسونطرال ليتير، الجوده غتفرض عليا نرجع ليها الثلاجه ديالها وغادي نخلص ليها مثلا واحد لا غارونتي. مثلا كانت مثلا دارت معنا شي كونطرا قبل بان انا خصني نخلص ليها 5 المليون باش نرجع ليها الثلاجه ديالها. الوغ هنايا مثلا ديك 5 المليون هذاك هو لو كود ترانسفير، باش نتحول من جوده لسونطرال ليتير خصني نخلص 50,000 درهم. هنا لو كود ترانسفير الا كان طالع بزاف الفي راه كيكون لو بوفوار دو نيغوسياسيون. الا كان فيبل بيان سور، الا كان فيبل كيكون لو بوفوار دو نيغوسياسيون كبير عند الكليون. داك الكليون اللي يقدر يبدلني باقل ثمن راه غيكون هو اللي عنده لو بوفوار. الا كان لو كليون باش يبدلني انا اللي هو فورنيسور ديالو خصو يخلص بزاف د الفلوس اولا بزاف ديال لي شارج، راه هنا كيكون عنده لو بوفوار فيبل. Alors, deuxième point, le pouvoir de négociation des fournisseurs. دابا العكس. Alors هنا تقريبا نفس الفكره، غير هو لو بوفوار ديال لي فورنيسور كيكون فور في جوج الحالات. الا كانوا هما كونسونطري يعني لي فورنيسور قلال في لو سيكتور، سكيفي الا بدلتي بغيت تبدل داك الفورنيسور ديالك ما كتلقاش البديل، كتلقى واحد اللي كاين وممكن ما تلقاش عنده السلعه اللي بغيتي. ولا كان لو كو دو ترانسفير فور، يعني الفورنيسور الا كان غيبدلو الكليون بثمن طالع،
كيولي البوفوار عند الفورنيسور طالع. علاش؟ لان عارف بان الفورنيسور ديالو الكليون ديالو باردون الا بغى يبدلو خصو يخلص فلوس، سو كيفي ما كيبدلوش كيولي ضاغط عليه الفورنيسور، عارفو ما يقدرش يبدلو، سو كيفي غيبقى معاه واخا يفرض عليه اثمنه طالعه مثلا او لا يفرض عليه دي شارج سوبليمونتير. هنا عندنا التروازيام فورس اللي هي لا موناس دي برودوي دو سبستيتيوسيون. الوغ البديل لي برودوي دو سبستيتيوسيون كيمثلوا لنا اون موناس. اذا خصنا ضروري نقلبوا في السوق فاش كنديروا لاناليز ديال البورتر، كيخصنا نقلبوا في لو مارشي ونشوفوا واش كاين دي برودوي دو سبستيتيوسيون ديال لي برودوي ديالنا. اذا انا اللي غنبيع اليوغورت في المارشي غندخل مثلا بواحد اليوغورت جديد، خصني نقلب على اليوغورت اللي كيشبه ديالي واش كاين بحالو. الا لقيته موجود هنا عندي هذه سيتي موناس تهديد، لان راه غادي نحط اليوغورت ديالي في المارشي يقدر ما يتباعش والناس يشوفوا بان بحال هذاك اللي عطيتهم انا، داك الشوا اللي جبت انا بحالو بحال دوك لي شوا اللي في السوق قبل، سو كيفي اللهم داك البرودوي اللي كيستعملوا ديما بلا ما يبدلوا البرودوي ديالهم. الوغ هنا عندنا الكاتريام اليمون اللي هو لا موناس دونترون بوتونسييل لي نوفو اونترون. اذا لا موناس ديال لي كونكورون جداد، اذا خصني نشوف واش كاين دي كونكورون اللي غيدخلوا جداد لهذا السوق هذا، واش كاين الامكانيه انهم يدخلوا، واش سهل باش يدخلوا ولا صعيب. مثلا الا ناخذوا السيكتور ديال التيليكومونيكاسيون الاتصالات، مثلا في المغرب كاينين دي باغيير على لونطري، يعني كاين عقبات صعوبات باش يدخل واحد لوبيراتور جديد. اي اوبيراتور بغى يدخل غيخصو اون انستالاسيون توتال في المغرب ديال لي ريزو ديال الكابلاج سو تيران اي انسو دو سويت. داكشي غالي بزاف وما يمكنش يديروه على يعني في المغرب كامل، سو كيفي كاينين دي باغيير على لونطري. اذا الا بغاو راه خص يكريو عند ماروك تيليكوم ولا يكريو عند اوبيراتور اخر باردون. اذا هنا كيكون ديما دوك لي زوبيراتور اللي هما قدام كيكون عندهم واحد الوسيله باش يحبسوا يبلوكيو لي زونطرون جداد في لا كونكورونس. الوغ مثلا لي بروفي، مثلا الا كانوا مثلا دوك الاختراعات ودوك براءات الاختراع اللي كاينين عند لي كونكورون مثلا مسجلين بسميتهم، وباش يدخل شي كونكورون جديد ما عندوش كيدير ياخذ داك البراءه الاختراع وما يقدرش ينافسهم، سو كيفي هذه سيتون باغيير حتى هي ا لونطري. حتى لي زانفيستيسمون انيسيو مثلا الا كانوا كبار، مثلا شي اونتربريز داخله مثلا ب 5 المليون ديال الكابيتال ديال الدرهم مثلا ديال الكابيتال، وانا جاي باغي ندخل ب 30,000 درهم ديال الكابيتال، الوغ هنا ما يمكنش ندخل. هنا هذه سيت اون باريير ا لونطري، سكيفي انا صعيب عليا ندخل ونفس الشركه عندها 5 المليون ديال الدرهم في الكابيتال وانا عندي غير 30,000 درهم. هذه حتى هي سيت اون باريير ا لونطري، عقلوا عليهم هاد لي باريير ا لونطري راه كتسالوا عليهم بزاف لي زيكزامان. الوغ لي نورم ستاندار تكنيك، الا كانوا دي نورم مثلا معايير قاسيه وصعيبه وانا مثلا شركه باقا مبتدئه وكذا ما عنديش كندير نخدم بدوك لي ستاندار وبدوك المعايير، راه كيكون حتى هذا اون باريير ا لونطري. وكاين لي باريير كولتوريل، الا كانت شي شركه يعني مرتبطين بها الناس روحيا ولا ثقافيا ولا التقاليد ديالهم مرتبطه بواحد الشركه ولا بواحد البرودوي معين، راه حتى هذيك سيتي باريير لونطري. الا جيت انا جبت لهم واحد البرودوي جديد يقدر ما يبغيوش، ويعني الارتباط ديالهم الثقافي كبير مع ديك الشركه اللي هي اللي سابقه للسوق. الوغ هادو كاملين كيخليو لونطري تري ديفيسيل ديال لي نوفيل يعني اونتربريز لهاد لو مارشي، ou les concurrents déjà en place tentent généralement de renforcer ces barrières à l'entrée. ديما لي زونتربريز كيكونوا ديجا كاينين في لو مارشي يحاولوا ديما يغونفورسيو هاد لي باريير هادو، ديما كيحاولوا يحطوا يعني عراقيل لدوك الشركات اللي غيدخلوا جداد. خامس نقطة أو لا cinquième force c'est l'intensité de la concurrence intrasectorielle. alors هنا l'intensité الشدة أو الحدة ديال المنافسة في المارشي. Les concurrents luttent au sein de l'industrie pour accroître ou simplement maintenir leur position. ديما les concurrents اللي كيكونوا في واحد المارشي كيقلبوا إما يزيدوا في الموقع ديالهم يرفعوا من التموقع ديالهم في المارشي ولا على الأقل يحافظوا عليه. Il existe entre les firmes des rapports de force plus ou moins intenses. ديما كاين واحد التجاذب ديال القوى بين المنافسين، ديما كل واحد كيقلب
يطور راسو يديفلوبيه ويقلب على تكنولوجيات جداد ويقلب على مارشيات جداد ويقلب على دي نورم جداد يديرهم دي دوك لي نورم دو كاليتي ainsi de suite دي استراتيجي مثلا ديال لينوفاسيون ainsi de suite. Alors هنا il cherche toujours هاد لي فيرم il cherche toujours l'existence de barrières à l'entrée. خصهم ديما يقلبوا يديروا des barrières à l'entrée et à la sortie. Alors du nombre d'entreprises, de la taille. Alors هنا كنحاولوا يديروا des stratégies en fonction du nombre d'entreprises, des concurrents, la taille ديالهم, de la diversité des concurrents, de l'importance des frais fixes et ainsi de suite, de la possibilité de réaliser des économies d'échelle. حتى l'économie d'échelle راه كدير لنا دي بارير. يعني الا كانت شي شركه اللي كتستافد من l'économie d'échelle يعني كتصنع بكثره راه كيكون عندها لوكو اقل. ما يمكنش نجي انا نصنع كونتيتي قليله بواحد لوكو اعلى ونقلب انني نتنافس مع هذيك الشركه. علاش؟ لان هما تو سامبلومون الا عندهم لوكو قليل الا كيصنعوا حتى واحد لو برودوي كيتقام عليهم ب5 دراهم وباعوه ب7 دراهم راه غيربحوا 2 دراهم. الا انا كيتقام عليا البرودوي ب9 دراهم ما يمكنش نتنافس معاهم لان ما يمكنش نبيع ب9. حتى الا بعت غير براس المال راه انا ما ربحش يعني المنافسه لان هما كيبيعوا ب7 دراهم وانا غنبيع ب9 دراهم. وإلا بغيت نربح بغيت لا مارج غنبيع ب11 درهم حتى واحد ما غيشري عندي. اذا ديما ليكونومي ديشيل كتكون اون بارير ا لونطري ديال لي زونتربريز في لا كونكورونس. الوغ هنا واحد نوتا بيني ليطا راه حتى هي عندها واحد لو رول واحد لو بوفوار ولكن بورتر ما كيزيدهاش. هي سي اون سيزيام فورس ولكن ما كيبغيش يزيدها كيخليها ابار. كنقولوا حنا لي 5 فورس بلس 1. الوغ ليطا ولا لي كوليكتيفيتي لوكال يعني الجماعات المحليه سي سويت وعندهم واحد لو بوفوار ولكن ما كيبانوش اكسبليسيتمون في لو موديل دو مايكل بورتر. Leur influence est prise en compte et peut affecter chacune des 5 forces. راه l'influence ديال ليطا كاين التاثير ديال ليطا كاين على هاد لي 5 فورس. لان الدوله مثلا تقدر دير لك بارير لونطري مثلا تقول لك باش تدخل دير اتصالات حتى انت مع اتصالات وميديتيل و اورانج وانوي خصك تاخذ واحد الترخيص. داك الترخيص حنا ما عاطينوش لك ما فيكش المواصفات. الوغ الدوله هنا دارت لك بارير لونطري دار حمات لي كونكورون اللي هما ديجا اكزيستون في المارشي حماتهم من واحد الكونكورون جديد. Alors la politique et la législation mise en œuvre conditionnent en effet la manière dont chacune des forces s'exerce sur le marché. إذن هنا القوانين والسياسات ديال الدولة راه ممكن يأثروا على هاد لي فورس هادو في لو مارشي. هنا exemple l'entrée sur le marché peut être soumise à un agrément et licence. هنا كما قلت لكم ممكن يكون الدخول لواحد المارشي راهين بواحد الترخيص او واحد يعني واحد الرخصه باش تقدر تدخل لهذا لو مارشي هذا. سو كيفي الدوله كيبقى في يديها انها تخليك تدخل ولا ما تدخلش لواحد لو مارشي كونكورونسيال. Alors Porter s'est opposé à l'ajout de cette sixième force. Alors Porter ما بغاش يزيد la force ديال l'État à la fois pour des raisons idéologiques alors ou et du fait que selon lui le rôle des pouvoirs publics peut être pris en compte dans les barrières à l'entrée. هنا راه كيتخاد بعين الاعتبار في هذا لو رول ديال ليطا في لي باغيير لونطري ولكن هو حين ضد التدخل ديال الدوله في الامور الاقتصاديه ما كيخليش هاد لا سيزيام فورس تدخل في لي 5 فورس دو مايكل بورتر. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي دو زوتي داناليز اللي هما بورتر اي بيستيل ونشوفكم في الحلقه الماجيه ان شاء الله. الله يعاونكم. شكرا على الانتباه ديالكم. ا تري بيانتو.